السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو حشرح الوحدة الأولى من كتاب الصف الثالث المتوسط الفصل الدراسي الأول. بس يا ريت قبل ما أبدأ بالشرح بتمنى من كل اللي بيشاهد هذا الفيديو ينزل أسفل الفيديو ويضغط على زر الاشتراك عشان يوصلكم شرح باقي الوحدات. ونبدأ بسم الله. الوحدة اسمها لايف ستايل يعني نظام حياة. نبدأ بنمبر 1 listen and discuss يعني استمع وناقش. قلنا لي question here what activities do you do every day أو twice a day يعني ما هي النشاطات التي تقوم بها كل يوم أو مرتين في اليوم. هنبدأ الموضوع اسمه check your lifestyle يعني شيك على نمط حياتك. Which of the people are you most like and why يعني من هو أكثر الأشخاص في هذه الصور يشبهك ولماذا؟ اوكي هنبدأ بأول شخص اللي هو آرثر. آرثر is really into fitness يعني آرثر يحب جدا الرياضة. He works out at the gym regularly هو يتمرن في الجيم وهو النادي الرياضي باستمرار. He runs frequently and plays tennis twice a week هو يركض بشكل مستمر ويلعب التنس مرتين في الأسبوع. From time to time يعني من وقت لآخر Arthur goes rock climbing التسلق الصخور. هذا بالنسبة لآرثر. هنروح لرفقة. رفقة is a health food fanatic. رفقة هي متعصبة للطعام الصحي. She normally eats vegetarian meals بشكل طبيعي تأكل الوجبات الخضار. She hardly ever eats meat وبصعوبة ما تأكل اللحوم. She never drinks coffee ولا تشرب بتاتا القهوة. But she loves herbal tea لكنها تحب شاي الأعشاب. Sometimes she drinks 6 cups a day يعني بعض الأحيان هي تشرب 6 أكواب في اليوم. أوكي لنذهب إلى خالد. خالد hates any type of physical exercises يعني خالد يكره أي تمارين رياضية. He enjoys challenging puzzles like Sudoku هو يستمتع بحل الألغاز التحديات مثل لعبة سودوكو. He spends most of his time playing video games or solving puzzles in magazines. أوكي هو يقضي معظم وقته وأوقات فراغه في ألعاب الفيديو أو حل الألغاز الموجودة في المجلات. أوكي لنذهب إلى جوش. جوش is an internet addict هو مدمن للإنترنت. He seldom spends less than 3 hours a day on the computer هو نادرا ما يقضي أقل من 3 ساعات في اليوم على الكمبيوتر. While he is chatting online عندما يكون يتواصل بالشات online he often checks his cell phone for text message يعني هو عادة ما يشيك على المسجات التي تأتي على هاتف الخلوي. أوكي ننتقل إلى نورا. نورا loves shopping نورا تحب التسوق. When she walks into a department store or a mall she always buys something لما تروح على محل التسوق أو أي مول هي دائما ما تشتري الأغراض. She spends a lot of money تصرف الكثير من الأموال. But she says shopping makes her happy لكنها تقول أن التسوق يجعلها سعيدة. أوكي لننتقل إلى مارتن. مارتن works very hard يعني مارتن يعمل بجد. He always takes work home from the office ودائما ما يأخذ الأعمال إلى منزله. And he rarely takes a vacation ونادرا ما يأخذ إجازات. He is really devoted to his job هو بالفعل مكرس لعمله. أوكي ننتقل إلى questions. يعني بقول لك answer the questions about your habits and routine يعني عليك أن تجيب على الأسئلة التي تخص عاداتك وروتينك. أوكي هذه الستودنتس هو حيجاوبها بالنسبة للعادات التي هو يقوم بها. How many hours a day do you watch TV يعني كم هي عدد الساعات التي تشاهد بها التلفاز. How long do you talk on the phone a day يعني ما هي المدة التي تتحدث بها بالهاتف يوميا.
How much money do you spend a week؟ يعني كم هو مقدار المال الذي تصرفه في الأسبوع. How much time do you spend on the internet؟ يعني كم هو الوقت الذي تقضيه على الإنترنت. What two activities do you do What two activities do you do very often؟ يعني ما هي النشاطين الذي تقوم بها باستمرار. What two activities do you hardly ever do؟ ما هو النشاطين التي تقوم به بصعوبة. What activities do you think you overdo؟ ما هي النشاطات التي تقوم بها بكمية كبيرة أو بكثرة. How often do you exercise؟ كم هي عدد المرات التي تتمرن بها. How often do you go shopping؟ كم هي المرات التي تقوم بها بالتسوق أو تذهب بها إلى التسوق. How many hours a day do you sleep؟ كم هي عدد ساعات نومك. Okay. Now compare your answer with a partner. وقارن إجاباتك مع صديقك. هننتقل إلى quick check. طبعا هذا الquick check هي أسئلة على القطع التي قرأناها. Vocabulary. Underline words and expressions on page 2 and 3 that tell about frequency أو how often. يعني ضع خط تحت الكلمات أو التعابير التي تدل على الاستمرار وعدد المرات التي تقضي فيها. طبعا هنا محطوط خط على مثلا regularly, frequently, twice a week, from time to time, never, normally, hardly, ever, sometimes, seldom, often. هنا عنا always and rarely. هذه الكلمات. اوكي ننتقل إلى B comprehension اللي هو الاستيعاب. Answer the questions about the people. اوكي هنبدأ ب question number 1. How often does Arthur go rock climbing؟ يعني كم هي الفترات التي يقوم بها آرثر بتسلق الصخور. The answer is Arthur goes rock climbing from time to time. يعني من وقت لآخر. How frequently does خالد exercise؟ يعني أيضا ما هي الفترة التي يتمرن فيها خالد. الأنسر is خالد never exercises. يعني أبدا لا يتمرن. Question number 3. How often does رفقة eat meal؟ يعني كم هي الفترات التي تأكل فيها رفقة اللحم. رفقة hardly ever eats meat. يعني بصعوبة ما تأكل اللحم. Okay, question number 4. How long does Josh spend on the internet؟ يعني ما هي المدة التي يقضيها جوش على الإنترنت. The answer is Josh seldom spends less than 3 hours a day on the computer. Question number 5. How much money does Nora usually spend؟ يعني كم هو مبلغ المال الذي تصرفه نورا عادة. The answer is Nora spends a lot of money. Number 6. How often does Martin go on vacation؟ يعني كم هي الفترات أو المرات التي يذهب بها مارتن بإجازة. Martin rarely takes a vacation. يعني نادرا ما يأخذ إجازة. Okay, ننتقل إلى number 2. pair work. Okay. A. Ask and answer. Role play the people in article. يعني العب دور الأشخاص الموجودين في هذه المقالة. Okay. So, Martin, how often do you watch TV؟ يعني كم هي الفترات التي تشاهد بها التلفاز. I seldom watch TV. I have no time. يعني أنا نادرا ما أشاهد التلفاز لأني لا وقت لدي. Tell me نورا, how much time do you spend shopping؟ يعني ما هي المدة التي تقضيها في التسوق. ردت a lot of time. يعني الكثير من الوقت. I shop every weekend. يعني أنا أتسوق كل weekend. Ask and answer with your information. يعني أجب بمعلوماتك. ننتقل إلى الصفحة التي تليها. ننتقل إلى page number 4. عنا grammar. الجرامر اللي عنا simple present tense اللي هو المضارع البسيط. المضارع البسيط بنستخدمه في habitual activities أو النشاطات
اليومية أو اللي بنقوم بها عادة. طيب بما أنه إحنا نقوم بها عادة فحنستخدم مع هذا الزمن ال adverb of frequency. إيش هما ال adverb of frequency؟ اللي هي طبعا always all the time اللي بيكون نعملها باستمرار أو 100% من الوقت. وعندنا من 50 ل 99 نستخدم usually إنه عادة generally normally frequently often و regularly بنعملها باستمرار بنسبة من 50 ل 99%. في عنا نسبة من 20 ل 49%. في عنا sometimes اللي هو أحيانا occasionally from time to time كلهم معناهم أحيانا. أما النسبة الضئيلة اللي بنعمل فيها قليلا اللي هي once in a while يعني مرة عادة أو now and then و hardly ever seldom أو نادرا. والنسبة الزيرو اللي أبدا ما بنعملها اللي هي كلمة never. هذه اسمها adverb of frequency. هذه ال adverbs إذا إجت في الجمل نستخدم معاها ال present simple أو المضارع البسيط. كيف حيكون شكل الجملة؟ مثلا هنا عندنا الجملة I rarely drink. rarely هي واحدة من ال adverbs وجدت معانا في الجملة. حنحط ال subject اللي هي I وحطينا الفعل اللي بعد الادفيرب هذا بدون أي إضافة يعني ما أضفنا عليه اس. لماذا؟ لأنه إجت قبلها أو السبجكت كان I ممكن يكون you و they و we. إذا استخدمنا هدول السبجكت اللي هي I you they و we الفعل بيجي بعد الادفيرب بدون أي إضافة. أما إذا كان السبجكت he أو she أو it مع الادفيربس هدول حنضيف للفعل s. يعني حنقول she أو he أو it drinks coffee now and then. هنا أجت معنا ظهرت في الجملة واحدة من الادفيربس هدول. إذا حنحط للفعل s بس فقط مع he و she و it. وبالنسبة للquestion لما نيجي نسأل سؤال ويظهر برضو معانا واحد من الادفيربس زي do you usually drink coffee هنا لاحظنا أنه ما حطينا للفعل اس. كمان في السؤال إذا ظهرت does اللي بتيجي مع he والشي والإت أيضا في السؤال بنلغي الإس لأنه does هي بديل عن الإس في السؤال فقط. أوكي هنسأل مع he وشي وإت ب does. مع you they و we و I هنسأل ب do usually والفعل بنزلنا بدون أي إضافة. أوكي طيب هنا مثلا I rarely لأنه إجت I إجا الفعل بدون أي إضافة. I rarely eat junk food. طيب هنا نتكمل الجرامر بقول لك ال adverb of frequency usually come before the verb. إذا هدول كلهم اللي ذكرناهم ال adverb of frequency دائما ما يظهرون قبل الفعل. يعني هنا بنقول I rarely eat جات قبل الفعل مش بعد الفعل. طيب هنا however they come after the verb be. بس إذا ظهر لنا verb to be اللي هي is و am و are is و am و are تيجي دايما بعدها مش قبلها فقط في verb to be. طيب ال expressions such as all the time و now and then و once in a while و twice a week و once a month every 2 months usually come at the end of sentence. بيقول لك هذه التعبيرات عادة ما بتيجي في نهاية at the end of the sentence بتجينا في نهاية الجمل. و some adverbs and expressions can come at the beginning of the sentence وبعضهم ممكن يجيك في بداية الجملة زي كلمة sometimes. Sometimes حميد work late. و from time to time برضو هنا اجتنا في بداية الجملة he brings work to do at home. نيجي للquestions with how often, how much and how long. how often يعني هي كم عدد المرات. how much time يعني كم الوقت. و how long كم هي الفترة. السؤال بقول لك how often do you use your cell phone. طيب حنلاحظ بدام اجتنا do بدام اجت you ممكن تيجي they و we و I حنحط معاها في السؤال do وليس does. how often do you use your cell phone يعني كم هي الفترة التي تستخدم فيها جوالك. كانت I use it 20 times a day يعني 20 مرة في اليوم. how much time يعني كم هو الوقت الذي you spend it in the shower الذي تقضيه في الاستحمام. I spend about 5 minutes 5 دقائق. how long do you spend on your homework كم هي المدة التي تقضيها في حل الواجبات. I spend about 2 hours every night. Okay. In A بتقولنا السؤال rewrite the sentences in the opposite. Use the word in parentheses
يعني ارجع أعيد كتابة هذه الجملة بالطريقة المضادة واستخدم الكلمات الموجودة بين الأقواس. اوكي، هنا عندنا جمال frequently exercises، حنشيل كلمة frequently ونحط بدالها seldom. بس هذا اللي لازم نعمله، انه نشيل كل الكلمات ونحط الكلمات اللي موجودة بالأقواس. اوكي، حتكون الإجابة جمال seldom exercises. طيب هنا عند إبراهيم constantly talks on the phone، حنشيل كلمة constantly ونحط rarely، حتصير إبراهيم rarely talks on the phone. طيب number 2، my brother occasionally checks his email، حنحط بدالها often، حنشيل occasionally ونحط بدالها often، حتصير my brother often checks his email. Okay, number 3، I sometimes surf on the internet، حنشيل sometimes ونحط مكانها once in a while، حتصير I surf on the internet once in a while. هذه من الكلمات أو الphrases اللي بنحطها في آخر الجملة. طيب number 4، قاسم always arrives at work on time، حنحط بدنا نشيل always ونحط مكانها hardly ever. okay. حنكون الإجابة قاسم hardly ever arrives at work on time. okay. number 5، مها usually drinks tea instead of coffee، حتكون from time to time. okay. from time to time من الphrases اللي بتيجي في نهاية الجملة، فحيكون الإجابة مها drinks tea instead of coffee from time to time. okay. B، now ask questions about the people in exercise A. الآن مطلوب منا إنه نسأل أسئلة للأشخاص الموجودين في exercise A. طيب حنقول how often. طيب هنا حنلاحظ لما نسأل عن جمال هو ذكر، إذا حنستخدم he، إذا حنحط does. how often does جمال exercise، حنلغي الإس اللي موجودة في الجملة. اوكي، حنلاحظ هنا في اس، حنلغي الاس وحنحط ال question mark. how often does إبراهيم talk، نفس الشيء بالنسبة لإبراهيم، هو he، إذا حنحط السؤال does وحنحط الفعل بدون اي اس. إذا how often does إبراهيم talk on the phone. how often does your brother يعني أخوك، وأخوك برضو he، إذا حنحط does وحنشيل الاس من الفعل. how often do you احنا زي ما قلنا you they we و I نسأل ب do وليس does، وحنحط برضو ما حيكون في اس للفعل. إذا how often do you surf on the internet. how often does قاسم، رجعنا قاسم he، حنحط does ما حنحط اس للفعل. how often does مها she، برضو حنسأل ب does وحنشيل الاس اللي موجودة في drinks هنا عند مها، هنشيل الاس في السؤال. اوكي، ننتقل إلى الصفحة التالية. اوكي، in page number 5 عندنا C بقولنا السؤال work with a partner، يعني حل مع صديقك. إيش المطلوب منا؟ إنه نعمل ask and answer questions، يعني علينا إنه نكون سؤال وإجابات لهذه الأسئلة about people's habits، عن العادات اليومية and routines، والروتين اليومي لهدول الأشخاص اللي موجودين في الصورة. عندنا number 1، عندنا كايل generally for lunch. طيب كيف حنسأل أو نكون السؤال؟ حنقول what does كايل، بما أنه كايل boy أو ولد حنسأل ب does. طيب حنحط generally اللي هم adverb expressions اللي أخذناهم في الجرامر، إذا حتكون what does Kyle generally eat أو have for lunch، يعني إيش حياكل في غدائه، عندنا كلمة for lunch. تكون الأنسر أو الإجابة he generally eats أو has a burger and soda for lunch. okay. يعني حنحط he، طبعا مع he بعد ما نحط generally حنحط اس للفعل اللي هي eats، أو نحول have إلى has، إما نستخدم كلمة eats أو has، ونكمل الإجابة اللي هي a burger and a soda for lunch. طيب question number 2، عندنا فارس and علي. فارس and علي أكثر من واحد، يعني they. كيف حيكون سؤالنا؟ وعندنا occasionally وعندنا in the park. كيف حيكون طريقة السؤال؟ هتكون السؤال what do وليس does. what do فارس and علي occasionally do in the park، يعني ما الذي يفعله عادة فارس وعلي في الحديقة. فارس and علي occasionally play tennis in the park، مثلا هم بيلعبوا تنس، وممكن نقول فارس and علي play tennis in the park occasionally. هنا خلينا occasionally في نهاية الجملة.
أوكي نروح لنمبر 3. عنا Emma وعنا seldom و after dinner. كيف حيكون السؤال؟ حيكون السؤال What does Emma؟ لأنه Emma فتاة حتكون she فحنسأل ب does، وحنستخدم seldom اللي هو adverb expression do، يعني what does Emma do after dinner. رجعنا لدو بالصورة الرئيسية للفعل، وحيكون الإجابة Emma seldom does أو washes يعني تغسل the dishes الصحون after dinner. أوكي هنا نمبر 4 عنا علي and his parents. هم أكتر من واحد، كيف حيكون السؤال؟ وعندنا كلمة often و on the weekend. كيف حنكون سؤال عنهم؟ نمبر 4 what do علي and his parents؟ لأنه أكتر من واحد حنسأل ب do. What do Ali and his parents often do on the weekend؟ ما الذي يفعلوه في الويكند؟ Ali and his parents often go to the park on the weekend، يعني عادة ما يذهبون إلى الحديقة. Okay, number 5 عنا إسماعيل sometimes with his friends. ماذا يفعل إسماعيل مع أصدقائه؟ number 5 حنكون السؤال What does إسماعيل sometimes do with his friends؟ حتكون الإجابة إسماعيل sometimes goes bowling with his friend، يعني بيلعب البولينج مع أصدقائه. Okay, number 6 عنا بن و now and then. Okay, ماذا يفعل بن now and then؟ Okay, حيكون الكويستشن What does Ben do now and then؟ ما الذي يفعله بن؟ حتكون الإجابة بن gets. هنا أضفنا اس للفعل لأنه نتكلم عن شخص واحد. Ben gets a haircut now and then، يعني بيقص شعره now and then. أوكي ننتقل إلى D. How often do you do the activities in exercise C؟ يعني كم هي عدد المرات اللي أنت بتعمل فيها النشاطات أو الأكتيفيتي اللي موجودة في C. write sentences using an adverb of expression، يعني اعمل جمل أو كون جمل تستخدم فيها ال adverb expression اللي هي always, sometimes, rarely and so on. compare sentences in small groups، وقارن إجاباتك مع أصدقائك. يعني هنا عملنا مثال I normally get a haircut every 2 months، يعني أنا عادة ما أقص شعري كل شهرين. طيب هنا مطلوب منا في E write sentences about things you usually أو always do and you seldom أو never do، يعني أشياء تقوم بها باستمرار أو دائما، وأشياء نادرا ما تفعلها أو لا تفعلها بتاتا. write at least 2 false sentences، اكتب على الأقل جملتين غير صحيحتين عن نفسك. read them to your partner، واقرأهم لزميلك. can your partner، وهل يستطيع صديقك أن يخمن to guess which sentences are true and which sentences are false؟ ما هي الجمل الصحيحة عنك وما هي الجمل الخاطئة عنك إذا كان بيعرفك طبعا. يعني مثلا I usually hang out with my friends at the mall، يعني أنا عادة ما أخرج مع أصدقائي في المول. صديقك حيخمن إنه هذا جملة صحيحة عنك، حيحط true. أو I never watch TV on the weekend، وممكن تحط جملة إنه أنا أبدا ما بتفرج على التلفزيون في الويكند. صديقك حيقول no it is false، هذه جملة غير صحيحة عنك، إنه أنت ممكن أيوة بتتفرج على التلفزيون. مثلا حنعطيكم sample answers، أمثلة على هذه الإجابات. مثلا ممكن تقولي I usually help my mother in housework، أنا عادة ما أساعد والدتي في أعمال المنزل. ممكن تقول yes أو no حسب ما صديقك بيعرفك بتعمل هذا الشيء ولا لا. I never eat fish، أنا لا أكل السمك بتاتا، حيجاوب إما بصح أو خطأ. I always go shopping on Friday، يعني أنا دائما ما أذهب للتسوق في يوم الجمعة. I seldom go to parks، أنا نادرا أو قليلا ما أذهب إلى الحدائق. I usually drink coffee every morning، أنا عادة ما أشرب القهوة كل صباح. I never play football، أنا أبدا لا ألعب كرة القدم. حيجاوب إما true أو false. ننتقل إلى الصفحة التالية. عندنا هون on page number 6 language in context، يعني اللغة في سياق الجمل. طيب A work with a partner، يعني اعمل مع صديقك أو حل مع صديق. look at the picture of Tom's room، يعني انظر إلى صورة غرفة تومز. what can you tell about his lifestyle، وماذا ممكن أن تخبرنا عن نمط حياته. أوكي
كيف حتكون الإجابة؟ مثلا إذا نظرنا إلى هذه الصورة ممكن نقول إنه he usually does his homework on the computer، يعني عادة ما يعمل واجباته على الكمبيوتر. ممكن sample answer، ممكن كمان إيش نقول بالنسبة للصورة؟ he likes football، يعني بحب كرة القدم، لأنه مثلا حاطط صورة كرة قدم هنا. ممكن نقول he plays computer games، لأنه عنده لابتوب وفيها games. ممكن نقول he plays tennis، لأنه في مضرب التنس هنا. ممكن نقول كمان he has a trophy، يعني عنده كأس في الغرفة. he sends text messages، ممكن يبعث رسائل نصية. he likes tennis a lot، بحب التنس بكثرة، عنده صورة التنس. ننتقل إلى number 5، عنا listening، استماع. listening حيكون listen to موسى. شخص اسمه موسى هو عبارة عن a professional football player، هو لاعب كرة قدم محترف. talking about his career and lifestyle، يتكلم عن مهنته اللي هي في لعبة كرة القدم ونمط حياته، وعلينا إنه نجاوب إما بترو بصح أو خطأ. طيب نشوف النص. طبعا هو كان طويل، أنا اختصرته بحيث إنه يخلي الطلاب يقدروا يجاوبوا عن هذه الأسئلة. طيب نقرأ. Football changed my life، هو بقول إنه football غيرت من حياتي. It is giving me everything I have، أعطتني كل شيء عندي الآن. From a poor boy from Nigeria to a famous player in Holland، من رجل أو شخص فقير جدا من نيجيريا إلى لاعب مشهور في هولندا. In one of the major competitions you sometimes don't see your families، في أغلب المباريات الرئيسية أنت عادة ما بتقدر تشوف عائلتك for days، لعدة أيام. The greatest truth of all when I play for my country، أعظم حاجة حصلت لي إنه أنا لما لعبت عشان الدولة تبعتي. I got a lot of money of playing and from advertising، أنا بحصل على الكثير من الأموال من لعبة كرة القدم ومن الإعلانات. I like to dress well، أنا أحب أن ألبس بطريقة جيدة وطريقة حلوة. But I also give quite a lot to charity، وأنا أيضا أعطي الكثير من الأموال للمراكز الخيرية. charity اللي هي المراكز الخيرية. I like being famous but you lose privacy، أنا بحب إني أكون مشهور لكني أفقد الخصوصية. You cannot go out without the media following you، I hate that، طبعا ما بتقدر تخرج خارجا بدون ما تتبعك الميديا والصحف والصحافة، وهذا الشيء أنا لا أحبه أو أكرهه. أوكي، ننتقل إلى questions. number 1 question بقول موسى comes from a poor background، هو جاء من عائلة فقيرة، طبعا إجابة true. number 2 he spends a lot of time with his family، هل يقضي الكثير من الوقت مع عائلته؟ طبعا false، لأنه مع لعب الكورة ما بيشوف أهله كتير. موسى is proud of playing for his country، طبعا كان فخور إنه هو بيلعب للدولة تبعته. he likes to wear fashionable clothes، يعني بيحب إنه يلبس الملابس اللي على الموضة. he gives money to help those in need، وبيعطي أو الأموال عشان يساعد المحتاجين، طبعا true. و he wears fashionable clothes، طبعا صحيح. طيب number 6 موسى does not like the media following him، موسى لا يحب أن تتبعه الصحف والصحافة، طبعا true. أوكي، ننتقل إلى number 6. النمبر 6 بقولنا pronunciation اللي هو تهجئة الكلمات. listen, notice how do and you are said together as one word, then and practice. طيب بقول لك استمع ولاحظ كيف do و you ممكن نقولها مع بعض ككلمة واحدة وبراكتس عليها. مثلا بقولنا do you have a cell phone? Okay. How often do you get a haircut? Where do you live? أين تعيش? How much time do you spend on the internet? Okay. كيف بتيجي do مع you في الأسئلة. طيب number 7 about you work in a group، اعمل أو حل مع مجموعة. talk about your past times and routine، وتكلم عن روتينك اليومي والأعمال التي تقوم بها.
مثلا how much time do you spend، مثلا كم من الوقت الذي تقضيه فيه on your homework في حل الواجب، on the phone في الهاتف أو في الاتصالات، on the internet على الإنترنت، on the shower in the shower يعني في الاستحمام، shopping تسوق، والexercising التمارين، و with your family كم هو الوقت الذي تقضيه مع عائلتك، وآخر حاجة with your friends. وننتقل إلى الصفحة التالية. الآن on page number 7 عنا number 8 هي conversation وهي محادثة هذه دارت بين ماجد وعمر. حنقرأ المحادثة مع بعض. ماجد قال how often do you go to the gym؟ بسأل عمر كم هي عدد المرات التي تذهب بها إلى الجيم؟ رد عليه عمر I work out every day except weekend، يعني أنا أتمرن أو أذهب إلى الجيم كل يوم ما عدا في الويكند لا أذهب. طيب وقال له كمان I am a bit of an exercise freak. طيب هنا عنا هذه الكلمة ماذا تعني؟ هنا عنا exercise freak تعني someone who exercise a lot، يعني هو بقول له هنا أنا واحد من الأشخاص الذين يتمرنون بكثرة. أوكي رد عليه ماجد exercise turn me off، يعني exercise turns me off. ماذا تعني turns me off؟ معناها does not interested at all، يعني ما بتسليني أبدا. أوكي رد عليه ماجد رد عليه عمر anyway. ماذا تعني anyway؟ هنا هي كلمة تستخدم change in topic عشان تغير الموضوع. قال له what are you doing now؟ ماذا تفعل الآن؟ رد ماجد I am checking my email، يعني أنا بشيك على الإيميلات أو الرسائل تبعتي. فقال له عمر how much time do you spend on the internet؟ يعني كم هو الوقت الذي تقضيه على الإنترنت؟ رد ماجد a lot، يعني كثيرا. I take my smartphone with me wherever I go، يعني أنا آخذ هاتفي في أي مكان أذهب إليه. My friends say that my smartphone is really my best friend، وأصدقائي يقولون إنه هاتفي هو فعلا صديقي المفضل. You see ماذا تعني you see؟ هنا معناها a phrase to introduce an explanations، هو كلمة تستخدم عشان تشرح شيء معين. قال له you see I can access the internet almost everywhere، يعني أنا أستطيع أن أدخل على الإنترنت تقريبا في أي مكان. أوكي طيب ماذا حيرد عمر على ماجد؟ هنا ماجد قال طيب إيش حتكون نهاية رد عمر؟ بقول لك your ending. What do you think عمر answers؟ يعني إيش حيرد عمر على ماجد؟ أنت حتختاري واحدة من هذه النهايات اللي حيرد فيها عمر. يا إما تقول ممكن يقول عمر I prefer to exercise my body not my thumb، يعني أنا بفضل إني أمرن جسمي وليس أصبعي. I only use my computer to send and receive email، أنا فقط أستخدم الكمبيوتر تبعي لإرسال أو استقبال الرسائل. أو ممكن يكون رد عمر I don't have a cell phone، أنا ليس لدي هاتف خلوي. I don't want people calling me all the time، يعني أنا ما بدي الناس يكلموني طول الوقت. أو ممكن أنت تحط نهاية من عندك your idea، حطي أنت نهاية معينة. أوكي about the conversations. طيب هنا في أسئلة على هذه المحادثة. السؤال الأول بيقول لك does عمر exercise a lot؟ هل عمر يتمرن بكثرة؟ حيكون الجواب yes he does. He works out every day except weekends. Okay. Question number 2 does exercise turn ماجد off؟ Yes it does. Okay. Does ماجد spend a lot of time on the internet؟ هل ماجد يقضي الكثير من الوقت على الإنترنت؟ question جوابه yes he does. Why can ماجد check his email frequently؟ لماذا يشيك ماجد باستمرار على إيميله؟ He has a smartphone، لأنه عنده هاتف خلوي أو موبايل and he can access the internet almost anywhere، لأنه ممكن يدخل على الإنترنت تقريبا في أي مكان. يعني ننتقل إلى الصفحة التالية وننتقل إلى page number 8. عنا الموضوع reading number 9. but before reading قبل القراءة عنا question بقول why do people you know use cell phones؟ يعني لماذا يستخدم الناس الذي تعرفهم هواتفهم الخلوية and how often do they use them؟ كم هي عدد المرات التي يستخدموها فيه؟ طيب عنا الموضوع بقولنا cell phone obsessions negative or positive، يعني الهوس باستخدام الهواتف الخلوية هل هي إيجابي أم سلبي؟ نيجاتيف يعني سلبي أو إيجابي positive. طيب نقرأ الريدنج.
يكتي يكتي ياك. طبعا هذه نغمات رنين الهواتف. All around you hear ringtones of cell phones. يعني حولك دائما ما تسمع رنين للهواتف الخلوية. And you see people who are talking on the phone in public or sending text messages. وأنت ترى الأشخاص أو الناس الذين يتحدثون في الهواتف في العموم أو يرسلون رسائل نصية. This use of cell phones may signal more than normal communication with friends and family. هذا الاستخدام للهواتف الخلوية ربما تكون علامة أو إشارة لكثرة فوق الطبيعي التواصل مع الأصدقاء والعائلة. For some teenagers, لبعض الشباب, this craze may be a sign of unhappiness and anxiety. لبعض الشباب هذا الجنون في استخدام الهواتف الخلوية ممكن تكون علامة لعدم السعادة unhappiness and anxiety أو القلق. طيب. Cell phones are definitely part of today's youth culture. طبعا طبيعي الهواتف الخلوية بالتأكيد هي جزء من حياة أو حضارة الشباب. اليوث culture اللي هي حضارة الشباب. 60% of US teens have cell phones. 60% من شباب اللي موجودين في أمريكا US عندهم هواتف خلوية. And soon وقريبا over 50% of kids ages 8 to 12 will have them too. وقريبا أكثر من 50% من الأطفال بعمر 8 إلى 12 سنة سوف يكون عندهم هواتف الخلوية. Students in grade 7 through 12 spend an average of an hour a day talking on their cell phones. طيب بقول لك الطلاب بعمر 7 grade 7 اللي هو متوسط وgrade 12 إلى grade 12 اللي هم الثانوي يقضون معدل ساعة يوميا يتحدثون بها عبر الهاتف الخلوي. That's about the same amount of time that they devote to homework. وهي تقريبا نفس المدة الذين يقضونها في حل الواجبات. Okay. The majority of cell phone usage is for text messages. المعظم اللي بيستخدموا الهواتف الخلوية تكون لإرسال الرسائل النصية. And heavy users checks for replies frequently. والذين يستخدمون الهواتف الخلوية بكثرة دائما ما يشيكوا على الردود باستمرار. ردود طبعا على الرسائل اللي هم بيرسلوها. The heaviest users check their phones approximately every 10 minutes. يعني اللي يستخدموا الهواتف بكثرة دائما ما يشيكون على الهواتف تبعتهم تقريبا approximately يعني تقريبا كل 10 دقائق. They often become irritated when other people don't respond to their messages quickly. وعادة ما يكونوا كتير حساسين ويزعلوا إذا الأشخاص الآخرين ما ردوا على رسائلهم بسرعة. Heavy reliance on a cell phone can become a problem and an obsession. الاعتماد الكلي على السيلفون ممكن يصير مشكلة أو يصبح مشكلة وهوس. Okay, according to the Los Angeles Times يعني بالنسبة للوس أنجلوس تايمز قامت بعمل سيرفي اللي هي دراسة on 575 high school students على 575 طالب في الثانوية in the United States في أمريكا. showed هذه الدراسة ماذا أوضحت that 2/3 of the students who use their cell phones more than 90 times a day do so because they are unhappy or bored. أوضحت هذه الدراسة أنه 2 أو 3 من الطلاب الذين يستخدمون السيلفون أكثر من 90 مرة في اليوم هذا بسبب أنهم غير سعيدين أو يشعرون بالملل. They score higher on tests that measure depression and anxiety compared to students who use their phones less. طبعا وكانت نتائجهم عالية في الاختبار الذي يقيس الضغط النفسي والقلق مقارنة
بالطلاب الذين لا يستخدمون الهواتف بشكل قليل. However, when they were examined، ولكن لما اختبروهم هذا الاختبار، the frequent users اللي بيستخدموا الهواتف الخلوية بكثرة were not found to be clinically depressed، ما ظهر عليهم الضغط النفسي كمرض. That is, they were not actually in a state of depression that was severe enough to require medical help. وهذه الدراسات أوضحت أنه هم حقيقة ليس تحت تأثير الضغط النفسي الخطير الذي يستدعي التدخل الطبي أو المساعدة الطبية. The researcher who conducted the study said، الباحثون الذين عملوا هذه الدراسة ماذا قالوا؟ They said قالوا that young people may be unhappy، هذول الشباب ممكن أنهم غير سعيدين because of a problem in their lives، بسبب مشاكل في حياتهم، or anxious about their social status، أو قلق بالنسبة لحياتهم الاجتماعية أو حالتهم الاجتماعية. They are trying to make themselves feel better by reaching out to others، ويحاولون أن يجعلوا من أنفسهم سعيدين أو في حالة جيدة بالتواصل مع الآخرين. Communicating via cell phone makes the addicts feel popular، والتواصل عبر الهواتف تجعل من المدمنين على هذه الهواتف يشعرون باجتماعية أكثر. For teenagers، بالنسبة للشباب cell phones are not just object for communication، بالنسبة للشباب الهواتف الخلوية لا تعتبر فقط أداة للتواصل. They are extensions of themselves، هي أكثر توسع بالنسبة لهم. They are tools for keeping in touch، هي أداة تجعلهم يعرفون ما الذي يحصل حولهم. Many teenagers don't agree with study from the United States، يعني معظم أو العديد من الشباب ليسوا راضيين على الدراسة التي حصلت في أمريكا. And they say that people who are anxious or depressed would not be sending out messages or making calls، وقالوا إنه هدول الأشخاص اللي هم يشعرون بالقلق أو تحت الضغط النفسي طبعا لن يرسلوا رسائل للآخرين وما حيقوموا بعمل اتصالات للآخرين. For them، بالنسبة لهم a lot of cell phone use shows that a person is popular and has a lot of friends. بالنسبة لهم أنه الكثرة استخدام الهاتف الخلوي هذا يدل على أنه هذا الشخص معروف أو اجتماعي أكثر وله أصدقاء كثيرين. What do you think؟ ما هو رأيك بهذا الكلام؟ ننتقل إلى الصفحة التالية. On page number 9 عندنا after reading، عندنا questions answer true or false، حنجيب إما بصح أو خطأ. number 1 only 1 out of every 4 young American owns a cell phone، 1 من 4 أشخاص أمريكيين يمتلكون السيل فون. طبعا خطأ، هو أكثر من ذلك طبعا بنسبة 60%، يعني حيكون 2 أو أكثر من 4 أشخاص يمتلكون الهاتف الخلوي. إذن false. Number 2 American students spend a lot more time on the phone than on homework. طبعا خطأ، لأنه نفس الوقت اللي يقضوه على السيل فون هو نفسه على في حل الواجبات، وهي 1 ساعة. طيب number 3 most of the cell phone usage is for text message. طبعا true، لأنه أغلب استخدامات الناس للهاتف الخلوي هو لإرسال الرسائل أو استقبال الرسائل. number 4 people who talk a lot on the phone do so because they are depressed. الأشخاص الذين يتحدثون بالهاتف الخلوي يفعلون ذلك لأنهم تحت ضغط نفسي. طبعا خطأ. Number 5 some people think that a lot of cell phone use is a positive thing. طبعا معظم الناس يعتقدون أن استخدام الهاتف الخلوي هو شيء إيجابي. طبعا صحيح. نروح discussion اللي هو المناقشة. discuss the questions، يعني ناقش هذه الأسئلة. What do you think about the study from the Los Angeles Times؟ ما هو رأيك بالدراسة التي قامت بها لوس أنجلوس تايم؟ ممكن تقول إنه هي جيدة أو غير جيدة، لازم تذكر رأيك as a student كطالب. طيب number 2 do you have a cell phone؟ هل لديك هاتف خلوي؟ if so إذا كان نعم how often do you use your cell phone؟
كم هي الفترة التي تستخدم بها هاتفك الخلوي؟ what for ولماذا؟ approximately how long do you spend on each call؟ يعني تقريبا كم المدة التي تقضيها في المكالمة في كل مكالمة. number 4 how much is your monthly cell phone bill؟ يعني كم هي فاتورتك الشهرية؟ bill يعني الفاتورة الشهرية لهاتفك الخلوي. number 5 discuss the advantages and disadvantages of cell phones، يعني ناقش ما هي الإيجابيات والسلبيات للهاتف الخلوي. أوكي، ننتقل إلى البروجكت number 10 work in group، اعمل في مجموعات. do a survey to find out how often and how long group members spend on the following activities. اعمل دراسة لتحصل على نتائج أعضاء هذا الجروب في كيفية قضائهم لهذه النشاطات التالية. on chores يعني في أعمال المنزل، on homework في حل الواجبات، hobbies وسبورت في الهوايات والرياضات، watching TV في مشاهدة التلفاز، on the internet على الإنترنت، shopping تسوق، using a cell phone استخدام الهاتف الخلوي و others. بعد ما تعمل هذه الدراسة discuss and compare results as a class، ناقشوا وقارنوا النتائج مع بعضهم as a class. what habits or pastimes are the most common؟ إيش هي العادات والأشياء اللي بيعملوها في الأغلب؟ on average كمعدل، how often and how much time do members of the class spend doing them؟ كم هي المدة الوقت الذي يقضيها أعضاء الفصل في عمل هذه الأشياء. okay. ننتقل إلى الصفحة التي تليها. okay. in page number 10 عنا number 11 writing. A بقولنا what did you learn about the habits of young people from your class survey? complete the chart with your findings. يعني ما هو الأشياء التي تعلمتها من العادات التي يقوم بها الشباب من خلال دراسة التي قام بها طلاب صفك. بعدين بقول لك complete the chart يعني أكمل هذا الشارت أو الجدول with your findings بالأشياء التي وجدتها. عندنا في الشارت مقسمينه إلى الهابتس أو past times، وعندنا how often and how long، يعني حتقولي إيش هي الهابتس اللي أنتوا اخترتوها أو العادات اللي بيقوم فيها الطلاب أو الشباب. how often إيش اللي هي المدة أو الفترة أو الاستمرارية اللي بيقوموا فيها، و how long الفترة اللي بيقوموا فيها. okay. هذا ممكن يكون homework للطلاب. طيب نروح writing corner اللي هو ركن الكتابة. هنتكلم اليوم عن حاجة اسمها cohesion. cohesion is important in writing، هي مهمة في الكتابة. cohesion means إيش معناها؟ the way sentences link together، هي الطريقة التي نربط بها الجمل مع بعضها البعض عشان ما نخليها جملة طويلة. one way to make writing more cohesive is to use pronouns and possessive adjectives، يعني واحدة من الطرق اللي بتخلي الكتابة تبعتك مترابطة إنك أنت تستخدم البروناونز الضمائر والصفات الملكية. طيب 1 pronouns and possessive adjectives link ideas in sentences، يعني هذه الضمائر وصفات الملكية تربط الأفكار في الجملة. طيب مثل إيش؟ عندنا هنا جملة teenagers who play a sport say they often become friends with their teammates. استخدمنا هنا who العائدة على الشباب، they هنا تعود على teenager، مع their برضو عائدة ضمير يعود على teenager. طيب number 2 pronouns help، هذه الضمائر أيضا ماذا تساعد في avoid repeating the same word or words، تمنع أو تساعد في تجنب تكرار repeating كلمات نفسها أو الكلمة نفسها في الجملة. أوكي، مثل ماذا؟ عندنا football is popular because it هنا عائد على الفوتبول، بدل ما نكرر كلمة football نستخدم الضمير العائد عليه اللي هو it because it is fun. و it أيضا عائدة على الفوتبول. it has simple rules so it is easy to learn. إذن it هنا برضو عائدة على الفوتبول.
اوكي number 3 بقول لك ال pronouns can refer to one word or a group of words. هذه الضمائر أيضا ممكن تعود على كلمة واحدة أو مجموعة الكلمات. مثل ماذا؟ هنا بقولنا playing a team sport is beneficial because it هنا عائدة على ال playing a team sport. ماذا تفعل؟ هي ماذا؟ keeps young people in shape and teaches them about cooperation. هذا الضمير هنا برضو عائد على ال young people about cooperation. هنكمل هنا activity B بقول لك look back at the reading on page 8. What do the pronouns or adjectives refer to؟ يعني هذه الضمائر والadjectives والصفات تعود لمن؟ اوكي حنروح على page number 8 في الريدنج وحنشوف الضمائر تعود على ماذا. اوكي الضمير الأول them هنا يعود على cell phones. الضمير الثاني their يعود على ال heaviest users. عندنا هنا they يعود على ال frequent users. هنا who تعود على ال researchers. هنا they تعود على ال young people. هنا they برضو تعود على ال cell phones. هنا themselves تعود على ال teenagers. هنا عندنا آخر حاجة them تعود على many teenagers. أوكي ونشوف هنا C بقولنا complete the text with the suitable pronouns. هنا عنا هنشوف لازم نكمل الفراغات ب pronouns مناسب، ضمائر مناسبة تعود على الكلمات اللي هنا. بقول لك teenagers in my country are obsessed with their computers. هنا their عائدة على teenagers. طيب the majority الأغلبية of them برضو them عائدة على teenagers spend an average of 2 or 3 hours a day on the computer. بيقضوا وقتهم تقريبا 2 أو 3 ساعات في اليوم على الكمبيوتر. They regularly surf the internet to learn about things that interest them. they برضو عائدة على teenagers إن هم عادة ما يتصفحوا الإنترنت عشان يتعلموا عن أشياء مسلية بالنسبة لهم. them أيضا عائدة على teenagers. and they برضو عائدة على teenagers sometimes use it عائدة على الإنترنت أو الكمبيوتر. يستخدموها لماذا؟ to do research for school عشان يعملوا بحوثات للمدرسة. هنا بقول لك young people also frequently communicate through social media like Twitter and Facebook. بقول لك هدول ال young people عادة أيضا ما يتواصلوا خلال السوشيال ميديا زي تويتر وفيسبوك، زي هدول البرنامجين. they say يقولون أنه that it عائدة على السوشيال ميديا is a great way to keep in touch. هي طريقة جيدة عشان يكونوا ملمين بكل شيء يحصل حواليهم. to keep in touch with their friends. their عائدة على ال young people. طيب there are other teenagers who هنا عائدة على teenagers just prefer to play video games. يفضلون أن يلعبوا الألعاب الفيديو. For teenagers the computer is a tool for learning and a means of communications. بالنسبة للشباب الكمبيوتر عبارة عن أداة للتعليم وللتواصل. but most of all في الأغلب it is simply entertaining. it هنا عائدة على الكمبيوتر. طيب ننتقل إلى الصفحة التالية. on page number 11 عندنا number 12 form, meaning and function اللي هو الشكل والمعنى والوظيفة. طيب هنتكلم عن الكلمات هذه all كل both الاثنين كلاهما neither لا ولا واحد منهم and none لا أحد. neither هنا عن شخصين و none يعني ولا واحد. طيب كيف الفورم تبعه أو الشكل تبعه؟ هنستخدم all both neither و none، بعدين حيجي بعدهم كلمة of أو الحرف of، بعدين ال object pronouns، بعدين يجي ال verb. مثلا نستخدم هنا استخدمنا both، بعدين جاء بعدها of، بعدين الضمير اللي هو ال pronoun، بعدين إجا الفعل. هنا عنا الفعل are وهنا عنا الفعل teach. عنا both و neither refer to two people
or two things، يعني يعودوا لشخصين أو شيئين، نستخدمهم لما نتكلم عن شخصين أو شيئين. مثلا عندنا هنا neither means، إيش معنى neithers؟ معناها not one، يعني ولا أحد. و it goes with singular verbs and nouns، يعني مع الأفعال المفردة أو الأسماء المفردة. طيب هنا نشوف الأمثلة. both of them are teachers، يعني كلاهما هم معلمات، كلاهما الاثنين معلمات. طيب هنا بنقول neither of them، يعني ولا واحدة منهم هذول الاثنين is a math teacher. هنا of both of them teach science، كلاهما الاثنين يعلمون يدرسون مادة العلوم اللي هي الساينس. طيب neither of them teaches math، وليس ولا واحدة منهم يدرسون الرياضيات. طيب all و none refer to three or more people or things. طيب all و none تعود على ثلاثة أو أكثر من الأشخاص أو الأشياء. المثال all of them are teachers، يعني كلهم هم معلمات. و none of them ولا واحدة منهم كلهم math teachers، يعني are math teachers، ولا واحدة منهم هي معلمة مادة الرياضيات. all of them teach science، كلهم بدرسوا العلوم. و none of them ولا واحدة منهم تدرس teach math الرياضيات. طيب هنا بالنسبة ل all و both can go after the auxiliary verb اللي هي be, can, do and etc. اللي هي ال auxiliary verb اللي هو helping verb اللي احنا بنعرفهم. بيقول لك انه هذه all و both بتيجي بعد ال be, can, do etc. helping verb and before the main verb، وقبل الفعل الرئيسي. نشوف الأمثلة. they are both teachers، هنا عنا هذا helping verb اللي هو ال are اجت بعده both. they are both teachers، ما حنقول they both are teachers. طيب لما نيجي نسأل سؤال are they both science teachers، نبدأ ب are بعدين they بعدين نكتب both أو نختار teacher. طيب هنا they can all، هنا all برضو جات بعد ال helping verb. they can all speak English، بعدين في السؤال can they all speak English، بدأنا ب can بعدين they بعدين استخدمنا all. طيب we both teach science، هنا both اجت قبل المين فيرب، هنا بقول لك تيجي before المين فيرب. هنا المين فيرب او الفعل الرئيسي هو teach، حتيجي كلمة both قبله. اوكي اذا we both teach science. do you both teach science في السؤال. طيب we are all having fun، هنا عندنا ال helping verb اجت كلمة all بعده في السؤال are you all having fun. اوكي نيجي هنا لللايف ستايل سيرفي. السؤال بيقول لك أسئلة عن نمط الحياة، دراسة عن نمط الحياة. هنا are you a vegetarian، هل أنت نباتية؟ ردت نورة no، مها no، وبدرية قالت no. هنا كانت إجاباتهم للدراسة. طيب do you often eat junk food، هل أنت عادة ما تأكلين الطعام السريع أو الطعام غير صحي؟ no yes. هنا واحدة قالت yes، هذه طبعا دراسة. can you cook، هل تستطيعين الطباخة؟ yes. do you work out regularly، هل تتمرنين باستمرار؟ yes no. do you drink a lot of coffee، هل تشربين الكثير من القهوة؟ كانت إجاباتهم no. أوكي هذه عبارة عن دراسة. بقول لك look at the survey، ارجع وأعد النظر إلى هذه الدراسة. write sentences about نورة and مها، راح نتكلم عن نورة ومها وحنستخدم both or neither، يعني مين هم الاثنين بيعملوا هذا الشيء أو ولا واحدة منهم تفعل هذا الشيء. الجملة الأولى كانت مثال neither of them is a vegetarian، يعني ولا واحدة منهم كانت نباتية. neither of them eats junk food often، ولا واحدة منهم كانت تأكل الجانك فود. طبعا الأشياء اللي فيها no حتكون neither of them، اللي فيها yes حتكون both of them. number 2 both of them can cook و they can both cook، لأنهم هما الاثنين يطبخون. number 3 both of them work out regularly، أو ممكن نقول they both work out regularly. number 4 neither of them drinks a lot of coffee، كانوا الاثنين لا يشربون القهوة. طيب now write sentences about نورة ومها and بدرية. we use all أو not all أو none. كيف حتكون الإجابات؟ none of them are vegetarian، ولا واحدة منهم كانت نباتية. and number 2 حتكون الإجابة not all of them eat
junk food often. Okay. أو they don't eat all junk food. كانت بدرية تأكل. all of them can cook. هنا all كلهم كانوا يطبخون، كلهم كانوا yes. هنا عنا not all of them work out regularly. ليس جميعهم من يتمرنون باستمرار. none of them drink a lot of coffee. يعني ولا واحدة منهم تشرب القهوة، الكثير من القهوة. okay. وبكده احنا خلصنا الوحدة الأولى من كتاب الصف الثالث المتوسط الفصل الدراسي الأول. أتمنى من كل اللي شاهد الفيديو ينزل أسفل الفيديو ويحط لايك إذا عجبه الفيديو، ويشترك في القناة عشان يوصل له شرح باقي الوحدات. وشكرا.